السلام عليكم ورحمة الله أعزائي المشاهدين. اليوم بإذن الله غادي نقدم لكم عصير البرتقال والحامض. عصير جد منعش صحي ولذيذ بالطبع. يلا ندوزو المقادير. عندي تقريبا 2 حامضات. الحامض غادي يبقى بالقشر ديالو، وغادي نحيدو ليه فقط العظم لأن العظم كيمرر لينا العصير. غادي نقطعوه. عندي 4 البرتقالات، يعني حوالي كيلو ديال البرتقال غادي نقشروه ونزولوا ليه العظم حتى هو. غادي نطحنوا كل شيء مع الماء الكافي. غادي نطحن العصير ديالي جيدا حتى يطحن تماما، يعني حتى دوك القشور ديال الحامض ما يبقاوش يبانوا. نخليكم مع المشاهده. هنا نقصت تقريبا نصف الكميه من الكاس ديال مولينكس لانه ما كفانيش. باش نبقى نزيد له في الماء باش يجرى يعني العصير، لانه كيكون خاطر بزاف، فبقيت كنزيد ليه في الماء حتى حصلت على السمكه اللي بغيت. يعني ما يجيش العصير خاطر وفي نفس الوقت ما يكونش جاري، يعني بين وبين. الان غادي نضيف السكر السنيده، يعني السكر الحلاوه كتبقى على حسب الذوق. الخطوه الاخيره نصفيو العصير ديالنا، لانه واخا غادي نطحنوه ضروري غادي يبقاو فيه القشور كيف ما كتشاهدوا معايا. من بعد ملي نصفيو غادي نوضعوه في الثلاجه يبرد جيدا، على الاقل واحد 4 سوايع، وهذيك الساعه ممكن لينا نشربوه بالصحه والراحه.
وصراحة عصير لذيذ بزاف، خصوصا يعني فصل الصيف بدا كيقترب والحال بدا كيسخن. يعني هذا العصير ما شاء الله كيخرج كمية كثيرة واقتصادي. هذا هو الشكل النهائي للعصير ديالنا، بالصحة والراحة، شهية طيبة، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. في امان الله.